بزاف ديال السيدات ما كيتوفروش على الغسالة ديال الأواني أو الغسالة ديال الأطباق، وبزاف ديال السيدات كيلقاو المهمة ديال غسل الأواني جد متعبة ومرهقة في ظل برودة الجو. ولكن مع هاد الطريقة اللي غادي نقدم لك بواسطة قارورة، جيبي قرعة واجي تعرفي على هاد الأفكار اللي غادي تمكن لك أنك تقولي حرفيا وداعا عن غسل الأواني، غادي تعوضك الغسالة ديال الأطباق بكل أريحية. ما تردديش أنك تجربي هاد الفكرة لأنك غادي تستافدي منها طيلة فصل الشتاء. بغيتي تعرفي على الأفكار الحصرية والطرق، اضغطي على العنوان المشار إليه بالسهم الأصفر.